طيب بصي بقى يا محترف، ماشي. هسألك كام سؤال سريع ماشي؟ دخلتك موتراني بس تمام. بجد. لا بس هسألك كام سؤال. بالظبط حاسه ان انا في تحس ان انت مسابقه او في حاجه. لجنة، فاهم؟ امم. لا، اكتر الحاجات اللي احنا استفدنا منها هي أمم. اخطاء التفكير، فاهمة؟ برضه ورشه عمل اخطاء لان التفكير دي برضو حقيقه. اخطاء التفكير ممكن تدفعك لان انت تبقى عنيف. طبعا. ممكن تدفعك تبقى انت وبتكون هي مثلا. بدايه الاضطرابات اصلا. بالظبط، بداية أمم. الاضطرابات ان انت اخطاء في أمم. التفكير، فده بيبتدي يتطور معاك بعد فترة، فاللي هو يعني. دي حقيقه. بس فالمهم، فعايز اسالك كام سؤال عامة وقولي لي رأيك. اوكي. اوكي. من اخطاء التفكير التسرع او الاستنتاج، ايه رايك؟ اكيد طبعا. ليه لان بقى؟ انت كده jumping to conclusion معناه يعني ان انا بتنط بنط للاستنتاج على طول. للاستنتاج مفيش حاجه بالظبط. اسمها كده، قبل الاستنتاج لازم تكون في خطوات. اللي مش ما بعده. ينفعش ننط للاستنتاج على طول. ده خطأ في التفكير اكيد. طب اعتماد على مصادر غير صحيحه. ده اكيد خطأ في التفكير لان في طبعا ساعات برضه. كتير مثلا ممكن تلاقي بيجي لك مصادر، يعني مثلا ممكن يجي حد يقول لك فلان اتكلم عليك، مم. فلان ما اتكلمش عليك، مم. وانت اصلا الشخص ده ما تعرفوش. انت ايه رايك مثلا؟ دي حاجة خطأ في التفكير طبعا، لان انت كده كده لازم تفضل حاطط في دماغك ان as long as ان انا ما سمعتش ده بودني يبقى خلاص. كده كده لازم تتعامل مع الشخص. اكيد. هل ينفع تدخل العواطف في الحكم؟ لا طبعا ما ينفعش. خطأ من اخطاء التفكير برضه. صح. معلش اصل ده غلبان، فمعلش المره دي وبتاع. ملهاش علاقة على حسب ايه الفعل وايه المقابل بتاعه اللي هو يستاهله. بس في او ايه اوقات معينه جزاؤه. ممكن تبقى متسامح برضه، فدي حاجه ودي حاجه، طبعا صح؟ دي حاجة ودي حاجة اكيد. بالظبط. ممكن تبقى متسامح لكن لكن على حسب انت هترضى بايه، انت هتعرف ترضى بايه. انت تبسط من الحاجات المبالغه. ده مش صح. لازم تدي لكل حاجة حقها، لان في ناس ممكن آه تبالغ في حاجة بسيطة او تبسط من حاجة هي اوريدي مبالغ فيها، وده غلط. لان ده ممكن يؤدي لاضطرابات برضو تانية. زي ان انت مثلا تعبان طول حياتك بتقول ان انت عندك مشكلة معينة ومحدش حاسس بيك. فهنا الناس بتبسط حاجة اوريدي كبيرة بالنسبة لفرد معين. فالفرد ده بيكبر عنده اضطرابات اكتر بكتير من اللي كان ممكن يعدي بيها من البداية. بس اوكي. سبب مثلا حاجة شبه التبسيط او العكس التهويل. حد صح. مثلا عنده حاجة بسيطة واهله موسوسين قعدوا يحاولوا يقنعوه ان الحاجة دي كبيرة قوي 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 قوي، ودي مش حقيقة. فده بالفعل عقله صدق ده فبقى كده. رايك عامه مم. في اخطاء المقارنه. ان انا اقارن نفسي بغيري. ان انا اقارن نفسي بغيري، او مم. الاهالي اللي بتقارن ولادها بناس تانية، ايه رايك مم. في المقارنات عامه؟ ممكن اقارن في شغل او اقارن في حاجة عملية، لكن ان انا اقارن ما بين بني ادم والتاني ده اكيد خطأ في التفكير طبعا. حاجة غير ادمية انت يعني. اصلا المفروض المقارنه تبقى انت نفسك بنفسك، انت بتقارن انت نفسك بنفسك. دلوقتي وانت قبل كده وانت بعدين. بالظبط. فقط. كده كده المقارنه بتبقى الشخص مع نفسه، انت فين دلوقتي وممكن تبقى ايه احسن ولا ايه. بالظبط. المقولة الشهيرة بتاعت all or nothing، أو كل حاجة أو ولا حاجة، ده مم. خطأ في التفكير ولا لأ؟ خطأ في التفكير طبعا، ان لازم ترضى. لازم ترضى، ها؟ طبعا ومفيش شخص كامل. مفيش شخص كامل يعني لازم. عمرك ما هتوصل للكمال. كده كده لازم تبقى مقتنع بده. وان طول ما انت بتشوف شخص كويس اكيد في اللي احسن منه دايما. فالتفكير ده برضو اكيد خطأ في التفكير، بس في نفس الوقت بيجي من فكرة ان المقارنة. مم. ان انا بقارن نفسي بحد او في مقارنة ما بيني وما بين حد سواء في مجالي او في حياتي او في ايا كان ايه بالظبط. فبحاول ان انا ابقى كله او لا شيء. إن أنت تقرأ أفكار حد، أو تحاول تقرأ أفكار حد، ده مم. خطأ في التفكير ولا عادي؟ يعتبر خطأ في التفكير، لان انت لازم انك تخليك في نفسك أوكي. وتركز على بس مش نفسك ده ما ممكن يحميك، تهتمش. إن أنت مثلا لو حد أنت حاسس أنت لو قريت دماغه مثلا تبقى عارف مثلا ده معجب بيا، ده بيكرهني، ده مش لا يعني المفروض تسيبها على ربنا مم. وتكون شخص معتدل. مم. يعني ان انت بتحاول تقرا افكار حد دي حاجه مش حاجه مش اخلاقيه قوي. المفروض تاخدها من الناحيه دي. مثلا لما مم. العائلات مثلا بتميز طفل عن التاني، مم. ده بيعمل مشاكل. اكيد طبعا. بيعمل مشاكل. يعني مثلا لو راجل مثلا عنده ولدين، او راجل عنده بنتين، لو مم. فضل بنت مثلا على واحده على التانية، او واللي هو فضل بيحب هو مثلا بيحب ولد على بنت. الاتنين كده كده مم. وقاعد، بس هو بيفضل واحده عن التانية، ده مم. بيخلي البنت اللي هي مش مفضله مم. يبقى عندها مشاكل ايه مثلا؟ عندها مشاكل جروح ابويه. اوكي، دادي عندها ايشوز، دادي او اللي هي ايشوز. عايزه تحس باللي هو الامان، واللي هي كلها مشاكل لان الابويه بقى اه عامه، صح؟ طبعا كل المشاكل الابويه، لان هي ما تبقاش حست ده من طفولتها لحد ما كبرت. لا يعني مش كده بس. لا هي كمان حست بتمييز. يعني مم. مش مثلا بتكون حست بانعدام ابوه. لا هي كمان حاسه بتمييز ضدها.
الموضوع صعب اكيد، بيؤدي لاضطرابات كتير، ممكن يؤدي لاضطرابات تانية بالعكس وحشة، لان لما بيبقى الاب والام هما اللي سببوا مشكلة للطفل، ده ممكن يؤدي لاضطرابات كبيرة شوية، تمام. especially الاب والام. شويه صغيرين قوي مم. عن التربيه الايجابيه مثلا، هل ايه اللي مثلا يعني مثلا احنا في مجتمعنا العربي دوت مم. بيستخدموا العنف بدل ما بيستخدموا دماغهم، يعني بيكسلوا مثلا. مم. فاهم قصدي؟ ومش بيعترفوا بده، المشكلة الأكبر هي عدم الاعتراف بده، إن هما مش بيقولوا إن هما بيحاولوا يريحوا دماغهم فبيلجأوا للطرق الغير صحيحة، لأ هما بيقولوا إن هما شايفين إن ده الصح، أو اتنين هو ده اللي هما اتربوا عليه وطلعوا كويسين، مع إن احنا عارفين كويس أوي إن أكيد مش كلهم للأسف طلعوا كويسين، أو يا إما أو يا إما بيبقى بسبب مشاكل نفسية عندهم هما للأسف. توكسيك ماسكولينيتي، يعني ايه توكسيك مم. ماسكولينيتي بالعربي اصلا؟ عندك فكره؟ الذكورية السامة، وانا مش عايزه اي حد خالص يفتكر ان انا يعني في اجابتي دي، لان دي من اكتر الحاجات المهم ان انا اتكلم عنها، ان انا متحيزه للرجاله، اكيد لا طبعا. انا كده كده مع كل البني ادمين. توكسيك ماسكيولينيتي عامه من اكتر الحاجات اللي اثرت في المجتمعات العربيه. ليه؟ لان معظم الناس للاسف بتربي ولادها معامله مميزه عن بناتها بالشكل الخاطئ. ليه؟ صراحة عايزين الصراحة، بيكون تريح دماغ أو أخطاء في التفكير، شايفين إن الولد عادي إنه يعمل أي حاجة. اللي هو الولد يرجع متاخر مثلا، بس البنت لو رجعت تبقى طبعا بتعمل حاجه لا، غلط، وفي والولد لو مشكلة رجع. تانية نفسية كبيرة قوي بيسببوها وبالفعل عند معظم الرجالة، ده وظيفته في الحياة إن هو يفضل يشتغل لحد ما يموت، يفضل بالظبط، يشتغل انت راجل يشتغل لازم. يشتغل يشتغل. لا مش لازم، لو راجل وعندك اكتئاب عادي ان انت تبقى راجل وعندك يعني ايه، هو كده كده الراجل لازم يبقى بروفايدر، عادي لازم انك يبقى تبقى، موفر، لازم يبقى كذا، بس هو لو عنده مشاكل لو في نفسيه او لو كده، في ده مش قدرته، معناه ان هو مش راجل، لان ده في مش ناس معناه هو كتير، مش يعني راجل. في رجاله كتير، يعني في امهات مثلا اه، ولادهم بيبقوا عندهم مشاكل نفسيه جامده وتقول له انت مش راجل عشان مش واكتئاب بتشتغل. جامد واكتئاب يس. جامد، بس هي ما عندهاش اي فكره طبعا، وبتقول له انت مش راجل وانت مش كذا، وهو مم. عنده رهاب اجتماعي وعنده اكتئاب وعنده 100,000 حاجه. او مثلا تنمر عليه، انت مش بتعرف تتكلم ليه، انت مالك كده عامل كده ليه، انت شكلك بقى عامل كده ليه، انت ازاي راجل وبتعيط، ازاي راجل واشوفك متضايق كده. مفيش حاجه اسمها راجل وبتعيط او راجل واشوفك متضايق كده، اسمها بني ادم. فهم عملوا خلل للاسف من غير ما يقصدوا في الرجاله من هم صغيرين، عن طريق ان هم للاسف، مش عارفه ليه الفكر ده موجود في المجتمعات العربيه، ان هم خايفين قوي ان الولد ما يطلعش راجل، فبيبداوا يزرعوا في مخه من وهو صغير حاجات ليها علاقه بالرجوليه في مخيلتهم، ان ده هيخليه راجل اكتر، ويفضلوا يضغطوا عليه بجمله انت راجل، لازم تبقى انت الراجل، لازم تبقى يعني ما ايه ينفعش لازم تعيط، تبقى. الراجل ما يعيطش، كل الكلام ده من الحاجات العجيب اللي اللي انت بتخليه ممكن يثبت تتخيله المشاعر طبعا. جامد، وانت تقعد تكتب. ويفتكر ان دي فعلا حاجه مش من وكتم حقه، المشاعر ويفتكر ده ان دي خطأ. عيبه، بالظبط. لدرجه ان في بلاد دلوقتي او مدن موجوده في مصر، لو انت راجل وقعدت هناك ممكن تتضرب. ما ده اكيد بيبقى من كتر الجهل، دي حقيقه. صح. الجهل، بس في حاجه بس تانية، من كتر الجهل بالمشاكل ما في النفسيه ناس عامه، ما عندناش متعلمه، فكره في الوطن العربي تقريبا. بس ما في ناس متعلمه واخبث خلق الله على الارض. صح. فاهم قصدي؟ صح. فالموضوع بيبدا بالاحساس. صح. انت لو شخص عندك احساس، بني ادم هتحس ان في عامه، حاجه غلط فهتروح تتعالج. طبعا صح. اكيد